واش في خبارك انه لاول مرة في تاريخ المغرب كيوصل التضخم لرقم قياسي جدا اللي كيهدد البلاد بانهيار اقتصادي كبير؟ واش بصح ان المغرب غادي يولي بحال لبنان ومصر اللي الاقتصاد ديال بلادهم انهار تماما بسبب التضخم؟ شنو هو هذا التضخم وكيفاش غادي ياثر على المعيشة ديال المواطنين؟ واش بصح ان الطبقة المتوسطة غادا تولي فقيرة والطبقة الفقيرة ما غادا تلقى ما تاكل؟ معلومات ومعطيات اللي هي صادمه جدا واللي كتخلع ديال بصح واللي صرحت بها مؤسسات الدولة بنفسها. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات هاشتاغ سميع، معكم سفيان سميع. اول حاجة خاصنا نفهموها ونشرحوها بشكل مبسط جدا هو التضخم، حيت الا فهمتي شنو هو التضخم غادي تعرف اشنو واقع بالضبط، وحتى الارقام الاقتصادية اللي غادي نقول لك واللي غادي تسمعها غادي تفهمها وتفهم التاثير ديالها على الاقتصاد ديال.